فراخ ورز بالكاري، أكلة متكاملة في حلة واحدة. اللي متابعني من زمان عارف الوصفة دي، بعملها معاكم كل سنة، ودي من أسهل وأحلى الأكلات. ويلا نبدأ وصفتنا. هنا معايا الفراخ، هضيف عليها ملح، فلفل، توم بودرة، بصل بودرة، وكمان توابل الكاري. هضيف كل التوابل دي وبعد كده هقلبهم كويس مع الفراخ. أنا استخدمت النهاردة شيش طاووق، ممكن اللي هي طبعا مخلية، ممكن طبعا نستخدم أي كمية بتحبوها. هديهم كده تقليبة كويسة جدا مع بعض، وبعد كده في الحلة أو الطاسة على النار هحط قطعة حلوة من الزبدة، ممكن نستخدم زيت، سمنة لو حابين. بعد كده هنبدأ نضيف الفراخ نشوحها. انا عايزه الفراخ بس تاخد لون من على الجنبين وبعد كده اطلعها. انا استخدمت كيلو واحد من الفراخ، ممكن نستخدم طبعا كميه اكتر لو حابين. هضيف كل الفراخ مره واحده، هسيبها تاخد لون من على اول جنب، وبعد كده هقلبها على الجنب التاني زي ما انتوا شايفين. انا عايزاها تاخد لون حلو، بس هتدي شكل حلو وكمان طعم احلى كمان. وكل ده طبعا على نار عاليه عشان الفراخ ما تنزلش سوائل كتير. زي ما انتوا شايفين اخدت لون من على اول جنب، وتاني جنب قلبتها وهطلعها على طول. هطلع كل الكمية مرة واحدة، وبعد كده هنكمل باقي الإضافات. ولو الكمية أكبر ممكن نشوحهم على مرتين. بعد كده في نفس الطاسة هضيف بصلاية كبيرة متقطعة شرايح، هنديها كده تقليبة. هقلب البصل لحد ما ريحتها تبدأ تطلع وتاخد لون أصفر حلو، وطبعا بقلبها مكان الفراخ تاخد نفس طعمة الفراخ. وهنا انا هضيف 3 جزرات بشرتهم متوسطين، هضيفهم على البصل. وكمان بحب اضيف فلفل اخضر او فلفل حار، ده اختياري. الجزر هيدي الاكله بتاعتنا قيمه غذائيه، بحس ان هي كده اكله متكامله في حله واحده زي ما قلت لكم. طبعا هنقلب الخضار لحد ما يبدا يدبل او يدخل في السوى. هنضيف عليها بعد كده الرز. انا استخدمت الرز المصري العادي، ضفت حوالي كوبايه ونص من الرز. بعد كده هضيف عليهم ملح وكمان توابل الكاري. هديهم كده تقليبة. هقلب بقى الرز مع كل التوابل والخضار ده. عايزة انكه الرز بكل الاضافات اللي احنا ضفناها. ما تقلقوش، الرز مش هيتكسر، بالعكس ده هيفلفل وهيبقى طعمه احلى بكتير. هقلبه كويس قوي لحد ما ياخد من طعمة كل الاضافات بتاعتنا. بعد كده خلاص اكلتنا كده جاهزة. اخر حاجة هنعملها هنضيف المية السخنة. دي طبعا بحط مية سخنة نفس تسوية الرز العادي خالص. بعد ما خلاص ضفنا المية هنضيف بقى بعد كده الفراخ. هنرجع كل الفراخ اللي احنا شوحناها، هنرصها على الوش تكمل سوا. بعد طبعا ما هتخلص كل السوائل والمية اللي فيها هغطي عليها وانقلها على نار اهدى تكمل سوا. وكده اكلتنا جاهزة تتقدم. اكلة سهلة وسريعة للناس المستعجلة، وفي حلة واحدة. جربوها ومتأكدة هتحبوها ومتأكدة هتعجبكم. ولو أول مرة بتشوفوني ما تنسوش تعملوا فولو وسبسكرايب للقناة ولايك وشير لو عجبكم الفيديو.